السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم 25 شهر 6 2025، الصيف هذا، السخونيه، الحراره. كي دايرين؟ كي عاملين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم دوك المشاهدين ديالي الاولين، هادوك اللي بقاو هاد الايامات ما كاين لا مشاهدات لا والو، الحمد لله كاين واحد المشترك. المهم نموتيفو راسنا، ماشي مشكل، واخا نطيحو ان شاء الله غادي نوضو ونرجعو عاوتاني كما العاده. اشتراكات ديالكم والتفاعل ديالكم وهو اللي كيزيدنا اكثر باش نربحو ميمي ونربحو الدولار ونربحو كلشي ونديرو لاباس ونتهلاو في راسنا ونتهلاو في الناس ونتهلاو في الوالدين. هذا هو الاهم ديالنا، بدون نفاق وبدون مجامله. من الاخر ديال الاواخر، ما غاديش تلاقاو شي واحد بحالي كيقول بحال هاد الهضرة تلقائيا وعفويا والسور. خلينا من داك الزواق والنفاق وهادي وهادي وهادي. غنشارك معكم شي موضوع اليوم. المهم الحرارة باقية، ردوا بالكم من هاد الصاد. قال لك هاد الايامات كاينه الحرارة ديال بصح، وكما قلت لكم البارح شي معلومات، اليوم ان شاء الله نجيب لكم شي معلومة اخرى عفويا وتلقائيا. والمشتركين المشاهدين حاولوا عاوتاني تبارطاجيو، ولا شي واحد يموتيفيني ان شاء الله رضى ليه في ساعة الخير، ولا بغى يدير الخير. قال لك في هاد الوقت هادي دير الخير وسد عينيك، سدوهم هكا، ما تنساش الجميل من شي واحد غير لله. الا بغيتي ديرو لله ديروه لله، ماشي عن طريق عطيني نعطيك ولا شي حاجة، كما كيقولوا المعاملة. لا، هذيك غلط، غلط كبير. معاملة، بغيتي تتعامل تعامل ونسى داك الخير، يعني دير الخير وسد عينيك، يعني ما تسناش شي حاجة اللي غادي تجي من قبل. دير الخير لله، ماشي ديرو في المصالح ولا شي حاجة. هاد الوقت هادي كيتمشاو الناس على المظاهر وعلى الخدع، كما كيقولوا الخدع، هادوك هما الخدع. هادشي راه ما مزيان صراحة، والمصالح خايبة. راه كتبان لكم في الاول زوينة المصالح، بغيت انا لمصلحتي، بغيت انا هذا لمصلحتي، بغيت انا هادي لمصلحتي، نديرو الزواج انا وهاد السيدة هادي في المصلحة، غتعاونني وغنعاونها، غندير ليها سميتو، غندير ليها خدمة، غادي نخدم وغادي نصرف عليها لصالح ولادي الوليدات، وتا هي بغات راه هادشي اللي كنتمشاو فيه راه شي حاجة السلامة صافي، راه الاخر ديال الحياة صافي، راه والله العظيم بالله. والمصالح اللي كيتمشاو كنظن بان صافي الحياة حياة بينات العيب ديالها. في الاول ملي ما كان والو، واحد الوقيته نهضروا في هذا الموضوع نيت. اليوم الموضوع ديال المصالح وديال، لحقاش كنهضر على حساب اشتراكات وداكشي اللي زعما اللي ما اشترك واللي اشترك غير في المصالح باش يشوف شي تفاهه ولا شي حاجة. انا راه ما عنديش انا التفاهة، الا جات مع الوقت ماشي مشكل، ماشي نافقكم ولا شي حاجة صراحة، نجيكم من الاخر. واني كنهضر دابا في هاد الشيء ديال زعما اشتراكات ولا المشاهدات، اشتركوا. انا كنوعدكم ان شاء الله غادي ندير لاباس وغادي نطلع في راسي هو اولا بدون نفاق، وغادي نطلع في الناس وغادي نطلع في والديا، واللي كيدير اشتراك وداك الشيء خاص يديرو لله، دير الخير ونساه، فهمتوا؟ غادي دير اشتراك غادي تنساني. انا شحال من واحد درت لي اشتراك وعادي جدا، ماشي مشكل، ماشي نبقى درت لي اشتراك خاص يدير لي اشتراك، خاص دير الاشتراك ودير commentaire، ما تعرف فين الخير فين كاين ونساو. وإلا بغيتي تشترك ونعطيك فلوس ولا شي حاجة، راه هذيك راه الرشوة، والرشوه ماشي ما مزياناش. هادشي علاش كنهضر انا على المصالح. الا بغيتو ديروا شي حاجة في مصلحتك، دابا كنتمنى ديال المشكلة، دابا كنتمشاو في المظاهر وفي الخداعه وفي المصالح، وما يمكنش شي حاجة من غير المصالح. حتى حتى انا بغيت المصلحة ديالي، يعني صعيب. وين خاص ما يكونوش دوك المصالح اللي ما باينينش، دوك المصالح مخبيين وما كيقولوهمش الانسان. المصالح اللي باينين راه باينين، وهذوك المصالح اللي خايبين هما اللي كيوقع فيهم بنادم. بحال دابا ما نهضروا على الزواج ولا ما نهضروش عليه، بلاش نهضروا على شي صديق. دابا هادوك ديال الصديق ماشي مشكل، شي حاجة اللي كبيرة اللي خايبه. بحال دابا شي صديق هضر مع شي واحد، قال له ودي، قال لي بغي نتعرف معاك عشيري، هو راه عارف عليه واش لاباس عليه وداكشي، وطراك عليه على حساب باش يشوف شي مصلحة عنده، شي حاجة عنده تما بغاها هو، وكيلعب ليه على الدماغ ديالو. تما فين كاينه المشكله. دابا هذيك ماشي مشكل، بغيتي شي حاجة غير بنادم خاص يجي يقصدك direct، يجي يشوف، يجيك direct face. وين ما يمكنش، هادي ما كايناش كاع، هادي ما كايناش، ما كيجيش بنادم face، حتى يبغي يدي حاجته. بحال دابا الا بغى شي واحد غير يسلفك شي حاجه، غير يسلفك ولا شي حاجة ولا، المهم واحد السيد كيسلف شي واحد، كيبغي يسلف عند شي واحد، كيقول له عطيني شي، المهم تقريبا شي 500 درهم، حنا نقولوها 500 درهم. في الاول كيجي عنده كيقول ليه كي داير، بخير، لاباس عليك، كلشي مزيان، المهم الدار، كيهضر معاه عادي. في الاخر كيقول ليه خويا سلفني هاد واحد 500 درهم. الاخر كيعطيها ليه، كيعطيها ليه. من بعد كيدوز واحد الشهر ولا شي حاجه، الاخر كيسد عليه التليفون ولا ما كيجاوبوش ولا كيمشي عنده الدار ما كيلقاش. هادشي ها كنهضروا على هذا ما عطاش ليه السلف ديالو. كاين اللي كيعطيها ليه ومن بعد كيكسبو 500 درهم، 500 درهم الاخرى، حتى من بعد كيدير ليه شي حاجة اخرى. ديك اللي قلنا ديال الصديق، الصديق كيشد شي حاجه، كيشوف عنده شي حاجة وكيتبلحس ليه، كما كيقولوا كيلحس ليه الكابا. ماشي كيلحس ليه الكابا، كيلحس ليه الكابا هي الا بغيتي تخدم عند شي واحد ولا شي حاجه، ولا هو حاكم عليك، ولا المهم دايرك تحت الصباط وكتبقى عاد جوع كلبك يتبعك. هي ما المصالح هذيك اللي قلنا، هذيك راه كتبغي تشد عنده شي حاجة كتبلحس ليه، كتسمى كتبلحس، فهمتوا؟ وتبعونا ان شاء الله. وراه هذا الفيديو موتيفيت راسي، واخا ما كاينش ال motivation، يعني موتيفو راسكم ويكون خير ان شاء الله. وهاد الفيديوهات غادي يشوفوهم الناس، وملي غيشوفوهم الناس غادي يرجعوا للمواضيع ديالي، وملي غادي يرجعوا للمواضيع ديالي من اول فيديو كيفاش نسيت وقلبت ما عرفتش كاع حتى التليفون نديرو في ال ring light بحال دابا هكذا مزيان. وفي الاول عرفتكم براسي، وهادي دابا غادي ندير لكم مثلا فيديوهات معلومات، نصائح، شي حاجة عايشها وكنقولها لكم. والله يسمح لينا والله يدير الخير لاي واحد ولا اي وحده. وهادشي كنهضروا في المعقول، ولا بغيتي تفهم تسطا راكم عارفين. المهم ديروا اشتراكات جديده، ديروا شي حاجة ولايكو، ديروا شي حاجة لراسكم في هذه الحياة هذه، واخا تهلاو في راسكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. نهاركم مبروك، احسن عطله كنتمناها لكم وليا وليكم، وشكرا وبسلامه عليكم.